بسم الله والصلاة والصلاة على رسول الله. معكم دكتور محمد بداوي، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. هتكلم مع حضراتكم النهاردة عن موضوع مهم جدا وهو الكحة في الأطفال. في حلقة النهاردة إن شاء الله هنعرف وصف الكحة، ازاي اقول للدكتور بكل سهولة الكحة اللي عندي ابني دي شكلها ايه، لان طبعا وصف الكحة بيترتب عليه ان احنا نعرف سبب الكحة، وبالتالي ما عرفنا السبب هنعرف العلاج. فهعلم حضرتك ازاي توصف الكحة بكل دقة للدكتور، وبعد كده هنعرف اسباب الكحة وعلاج الكحة ان شاء الله بكل سهولة، ووصفات طبية لعلاج الكحة ممكن نعملها في البيت، وامتى نروح للدكتور من غير انتظار ونروح على طول، ما ينفعش ننتظر. وفي الاخر خالص اقول لك حاجة مهمة جدا خليكي معايا فيها ان شاء الله، وهي الوقاية من الكحة عموما ومن الفيروسات. فخليكم معانا ما تروحوش حتة تانية. ما تنسوش في البداية تعملوا لايك وشير ومشاركة للقناة، ونشترك في القناة لو ما كناش لسه اشتركنا، وتفعيل زر الجرس عشان يصلكم كل جديد. وخليكم معانا. في البداية خلينا عارفين ان الكحة ده رد فعل منعكس من الجسم لدخول جسم غريب في المجرى التنفسي. ايه الكلام الكبير ده؟ يعني الكحة عرض وليس مرض، زيها زي الحرارة، زي الاعراض اللي بتيجي للطفل. يعني مفيش مرض اسمه مرض الكحة، مفيش مرض اسمه مرض السخونية، ولكن الكحة او السخونية ده عرض لمرض موجود في الجسم. عشان كده مهم جدا قبل ما ابدا اعالج الكحة ان انا اعرف سببها. مش مجرد ان مثلا عندي كحة رحت للدكتور اداني دواء مهدئ للسعال يومين وثلاثة وارجع تاني، لا. فانا لازم مهم جدا معايا ان انا اعرف سبب الكحة. فخلينا عارفين ان الكحة ده عرض من اعراض اللي سبحان الله ربنا عمله عشان يرد فعل منعكس، عشان اي حاجه داخله المجرى التنفسي الجسم يخرجها على طول. فلو حاجه دخلت المجرى التنفسي رد فعل منعكس من الجسم انه يخرجها عن طريق الكحه. بس ساعات رد الفعل ده بيبقى مبالغ فيه. يعني انا مثلا الطفل عنده افرازات كتير، فطبعا كل ما افراز ينزل تعمل كحه. فرد الفعل المبالغ فيه ده بيضايق الطفل، يدخل الطفل في صداع، ترجيع، يغيب عن المدرسه طبعا عشانه تعبان، قله نوم فبرضه يغيب عن المدرسه. في اعراض كتير، وممكن حتى يجيله دوخه، يعمل حمام على نفسه. اعراض كتير ممكن يؤدي اليها الكحه. فعشان كده مهم جدا ان احنا نعالج الكحه ونعرف سببها، لان هنا الكحه ممكن تكون سبب لمرض خطير، وممكن تكون سبب لحاجه بسيطه، وممكن تكون تنبيه من عند ربنا مثلا لحساسيه صدر او حساسيه انف ان انا محتاج اخد له علاج باستمرار. نيجي بقى دلوقتي لحاجه مهمه، ازاي نوصف الكحه. يعني انا ابني عنده كحه، هروح للدكتور، الدكتور هيسالني شويه اسئله، عايز يعرف هو شكل الكحه عامل ازاي. ليه عايز اعرف شكل الكحه عامل ازاي؟ لان كل شكل من اشكال الكحه ليه سبب معين، والسبب المعين ده ما نعرفه هندخل على علاج معين. فاول حاجه هيقول لك الكحه دي امي بتيجي مره ولا اتنين بس، النهارده بس او امبارح بس، ولا بقى لها اسبوعين ثلاثه، فنعرف هي حاده ولا مزمنه. لو مزمنه بقى لها اكتر من 3 4 اسابيع ممكن تبقى حساسيه صدر، حساسيه انف، اسباب كتير. ممكن تبقى بلع حاجه في مجرى التنفسي، ودي ممكن تقعد لحد 6 7 شهور والطفل ما عندوش اي اعراض تانية ومتعالج غلط بتاع. فده اول حاجه اعرف هي بقى لها يومين 3 بس، فممكن تكون نزله برد او التهاب فيروسي بسيط، ولا بقى لها فتره طويله. تاني سؤال هيسالوا لك هي موسميه. يعني ايه موسميه؟ يعني بتيجي في موسم معين، يعني مثلا مع دخول الشتاء بس تيجي، مع دخول البرد بس تيجي، ولا هي ملهاش علاقه بحاجه. موسميه برضو ممكن تبقى من علامات الحساسيه. تالت سؤال بيساله لك هي في اي وقت في اليوم، بالنهار بس ولا بالليل بس ولا طول الليل والنهار. لو بالليل غالبا احنا بنتكلم في حساسيه صدر او حساسيه انف، الانف بيسيل بالليل والطفل نايم كده، فيؤدي الى ايه؟ ان الطفل يكح. او حساسيه الصدر طبعا الشعيبات دايما بتقفل بالليل، الشعيبات الهوائيه اللي هي نتيجه اللي بيحصل فيها دي في حساسيه الصدر بتقفل بالليل، فالكحه تزيد معانا بالليل. ودي برضو من علامات الخطر اللي لازم نتاكد منها، ان احنا على طول ناخد علاج للحساسيه او نتاكد من تشخيص الحساسيه. طيب ثالث حاجه يقول لك العوامل اللي بتزود الكحه. يعني الكحه مثلا في حاجات معينه بتزيد معاها. مثلا الكحه بتزيد لو الطفل شم سجاير او شم روايح، غالبا ممكن تبقى حساسيه مهمه جدا، حساسيه صدر. طيب يا دكتور بتزيد لو الطفل بذل مجهود جامد او لعب رياضه. لو بتزيد مع المجهود او مع لعب الرياضه برضو ممكن تكون حساسيه صدر. لا، ده بتزيد لو اتعرض لهواء بارد. يعني لو الطفل احنا ماشيين في الجو بارد او هواء بارد برضو بتزيد، ده ممكن تبقى حساسيه صدر. في حاجه تانية ممكن مثلا لو كلنا كتير او الطفل كل فبتزيد، فدي ممكن تكون ارتجاع في المريء او حموضه المعده، وده نوع مشهور. الطفل ياكل يملى معدته يحصل بعدها كحه جامده، ده ممكن تكون حساسيه صدر. فهنا رابع حاجه لازم نعرفها في وصف الكحه العوامل اللي بتزود الكحه. طيب بعد كده نتكلم على شكل الكحه او نوع الكحه. هل هي الكحه اللي بتيجي للطفل دي ناشفه ولا معاها بلغم؟ لو ناشفه غالبا بتبقى حساسيه صدر. لو معاها بلغم غالبا بيبقى ايه؟ التهاب، في نزله برد، ممكن التهاب فيروسي لا قدر الله، ممكن التهاب بكتيري.
في نوع مشهور قوي بيسموه بالانجليزي كده باركنج كاف، يعني اللي هو كحه الراجل اللي هو شغال في الجراج، اللي يعمل تحس انه عيل صغير بس بيكح كح دي الحمد لله دي نوع خفيف وما تخافش منه. ده نوع برضو التهاب فيروسي بيجي في الجهاز التنفسي العلوي، وعلاجه سهل ان شاء الله، بس راحه وسوائل وكلام من ده، فده برضو نوع. طيب نيجي بعد كده هيقول لك طب لو هي معاها بلغم، شكل البلغم ايه؟ في حاجه مهمه قوي قوي، لو البلغم اللي معاها مدمم ده من علامات الخطر، لازم نكشف على طول، لان لا قدر الله ممكن يكون سل او ضرن في اللهم عافي اطفالنا جميعا يا رب العالمين. فطبعا دي من علامات الخطر، وممكن يبقى حاجه بسيطه مجرد بس من كتر الكحه هو جرح صدره، فبس لازم نستبعد، فلازم دايما هستبعد الحاجه الخطر، ولو طلعت الحاجه الاسف فالحمد لله، المهم نستبعد الحاجه الخطر. لو البلغم الطبيعي ان البلغم يكون معانا لونه فاتح، لون التفاف العادي ده، لو لقيت لونه مصفر او مخضر فمعناه ان في تفاعل جوه او في صديد او شيء، بمعنى ان ممكن يكون في التهاب فيروسي او التهاب بكتيري. يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا عن حاجات نعرف بيها وصف الكحه. طب انا مهم عندي اعرف الكلام ده يا دكتور؟ مهم جدا نعرف وصف الكحه، عشان زي ما هنشوف كمان شويه ان وصف الكحه ده هو اللي هنعرف منه الاسباب المختلفه. نيجي دلوقتي لاسباب الكحه اللي مهم جدا نعرفها، لان علاج الكحه بيعتمد ان احنا نعالج حاجتين، علاج السبب زائد نصائح عامه بتقلل اللي بتهدي الكحه في الفتره الاولى لحد ما نعالج السبب. طب ايه هي اشهر الاسباب؟ اول واشهر اسباب اللي هو الرشح وتسهيل الانف لورا، يعني الطفل يبقى عنده رشح ينام كده على ظهره، السوائل تنزل لورا، فعل منعكس زي ما قلنا من الجسم ان في حاجه غريبه داخله الجهاز التنفسي فيكح، وده اسهل سبب ان شاء الله، وهنقول لكم هنعالجه ازاي وليه علاجاته، وفي حلقه كامله عاملينها عن نزله البرد وازاي ننظف الانف والكلام ده، فمهم جدا معانا ده اول سبب. تاني سبب اي نوع من انواع الحساسيه، سواء حساسيه الانف او حساسيه الصدر. في حساسيه الانف بنلاقي الرشح اللي اتكلمنا عليه من شويه ممكن يستمر معانا لحد 15 يوم. طبعا لو استمر 15 يوم رشح فطبيعي اكيد مش نزله برد، اكيد في مشكله، اكيد في حساسيه او شيء، فطبعا ده برضو ليه علاجه، وان شاء الله علاجه متوفر وسهل وهقول لكم عليه بالتفصيل. او حساسيه الصدر هنلاقي دايما التزييق زي ما قلنا بيبقى فيه بالليل كحه، بالليل تكرر اكتر من مره في الاسبوع بالليل، وبيزيد مع الروائح زي السجاير والروائح عامه، ويزيد مع البرد، ويزيد مع لو الطفل بيلعب كتير، وبيبقى بالليل اكتر ومبيبقاش موجود بالنهار. تالت حاجه وحاجه الحمد لله حلوه وسهله بيسموها الكحه الاعتياديه، اللي هو الطفل بيكح بالنهار بس وبيكحش بالليل، دي ما فيهوش حاجه خالص، ده هو متعود اللي هو كل شويه بيسموها كحه اعتياديه، بس طبعا عشان اقول عليها لازم استبعد كل الاسباب التانية الاول. فالكحه الاعتياديه دي مالهاش اي علاج ولا اي حاجه، وما تخافش منها، وشويه كده وهتروح عادي يعني، ما نخافش منها. طيب ايه بعد كده؟ حموضه المعده زي ما قلنا من شويه، حموضه المعده او ارتجاع في المريء بيعمل كحه يعني، ودي بتتميز ان هي بتيجي بعد الاكل او الوجبات الكبيره، زي ما قلنا حموضه المعده ارتجاع المريء برضو من الاسباب اللي معانا. في سبب مهم جدا احنا اكدنا مرارا وتكرارا ان المفروض المكسرات والحاجات الصلبه الطفل ما ياخدهاش قبل سن 5 سنين، ممكن ياخدها من ورانا او ياخدها قدامنا وما ناخدش بالنا وتدخل في مجرى المريء، بس من فضل الله علينا ان هي ما تعملش سداد، ما تعملش اختناق في وقتها، بس بتعمل ايه؟ بتعمل انسداد جزئي، فتلاقي الطفل يكح ونعالجه على انه حساسيه صدر وما يخفش، نعالجه على انه التهاب رئوي وما يخفش، نيجي نعمل الاشعه ما يبانش فيها، لان مثلا لو ولا حته مكسره او فول سوداني او كده فلونها مش بيبان في الاشعه، ممكن يبان وممكن لا على حسب هو ايه بلع ايه، ونقعد 6 شهور و7 شهور نروح للدكاتره ونيجي ويطلع في الاخر هو بسبب ابتلاع جسم غريب في المجرى التنفسي. دي طبعا بتحتاج اول حاجه ممكن نعمل سونار على الرئه، او بنعمل ايه؟ منظار، بتحتاج منظار، لان المنظار هنا تشخيصي وعلاجي، المنظار بيدخل ويشيلها والطفل بيخف تماما. فدي برضو من الاسباب بتاعه الكحه المتكرره المزمنه اللي بتطول اكتر من 6 أو 7 شهور. طبعا عندنا بقى اسباب اخرى كتير، زي مثلا اسباب مرضيه، التهاب الجيوب الانفيه، اللي هو مثلا الصبح تلاقي الطفل دايما يصحى من النوم مصدع وعنده كحه وعنده افرازات لونها ملون. عندنا بعد كده في اسباب اخرى، التهاب الرئوي عافانا وعافاكم الله، تلاقي مع حراره جامده جدا وهمدان في الجسم والطفل تعبان خالص. في اسباب عيوب خلقيه في المجرى التنفسي بتبان، بس تبان من سن صغير اكتر. في التكيس بس مش موجود قوي في مصر يعني، حالات قليله قوي اللي موجوده في مصر، اللي هو التكيس بيسموه بالانجليزي سيستيك فايبروزس، ده موجود في اوروبا كتير جدا وبيهتموا به هناك جدا، عافانا وعافاكم الله. فدي كده ملخص الاسباب اللي ممكن تعمل لنا كحه بسببها يكون جهاز تنفسي. في اسباب اخرى من بره الجهاز التنفسي، زي لو حاجه ضغط على الجهاز التنفسي لا يتسع المجال ان احنا نذكرها الان. طيب بعد كده هتكلم معاكم العلاج، بس قبل ما اتكلم معاكم عن العلاج هتكلم معاكم عن حاجه مهمه جدا. ايه الاسباب او ايه الاعراض اللي لقيتها مع مصاحب الكحه لازم اروح على الطوارئ او اروح للدكتور فورا، وما انتظرش ان انا اجرب السوائل والكلام ده والعلاجات اللي هنقول عليها في البيت.
اول حاجه لو معاه سخونيه جامده. ليه؟ لان ده ممكن زي ما قلنا تبقى التهاب رئوي، او لو معاه همدان في الجسم، او معاه نقص في وعي الطفل، برضه نفس السبب، ممكن تكون التهاب رئوي او نزله بكتيريه جامده، التهاب رئوي او التهاب شعبي شديد. وبعد كده ممكن لو الطفل معاه تزييق في صدره وزياده معدل النفس، ده ممكن تبقى نوع من انواع حساسيه، او يكون بلع جسم غريب، وساعتها لازم بقى بخاخات ولازم علاجات تانية، فلازم على طول على الطوارئ. برضو من الاسباب اللي ما نستناش عليها لو التزييق او الكحه بتتكرر بالليل كتير وهو ما عندوش رشح، يعني الطفل ما عندوش رشح اصلا عشان يعمل له الكحه وبتتكرر معاه بالليل، فدي ممكن تكون حساسيه صدر، فلازم اروح للدكتور يشخصها لي ونمشي على البخاخات المناسبه. يبقى زي ما قلنا دي الاسباب اللي ما ينفعش خالص خالص ننتظر ان احنا ناخد علاجات في البيت. طيب نيجي بعد كده للجزء بتاع العلاج. جزء العلاج هيتقسم لحاجتين، اول حاجه نصايح عامه للكحه، تاني حاجه علاج الاسباب. فاحنا هنمشي في طريقين، انا عايز اهدي كحه شويه مع الطفل وفي نفس الوقت عايز اعالج الاسباب. فاول حاجه في العلاج بتاع الكحه السوائل الدافيه. كلمة السر والسحر هنا السوائل الدافية والمية كتير، لازم اعوض مية وسوائل دافية. طب ايه افضل انواع السوائل الدافية اللي ممكن اديها للاطفال في السن ده؟ اقول لك المشروب السحري، العسل بالليمون. بس العسل بالليمون ما ينفعش غير بعد سن سنة. العسل وجدوا عملوا دراسات ادوا لكذا طفل انواع مختلفة، لقوا الاطفال ادوا عسل واطفال ما ادوش عسل، لقوا ان الاطفال اللي خدوا عسل بقى فيه تحسن في الكحه عندهم اكتر. فالعسل الابيض طبعا، ونضيف عليه ليمون غني فيتامين سي يجدد اغشيه الانف واغشيه الجهاز التنفسي، فده وصفه جميله. ممكن ينسون، ممكن تليو، ورق الجوافه نسلقه جميل جدا. كل المشروبات السخنه مسموح بيها هنا. فاول حاجه في علاج الكحه المشروبات الدافيه معانا، تاني حاجه الميه، تالت حاجه طبعا اي طفل تعبان راحه وتغذيه، اي اكل مفيش مشكله، بس طبعا هنبعد عن الاكلات الصلبه مش هنسود الموضوع، يبقى راحه والتغذيه. نيجي بعد كده للادويه. انا ما بفضلش خالص نستخدم بقى الادويه موسعه للشعب والكلام ده كله، لازم استشير طبيب ولها حالات معينه جدا بنستخدمها فيها. طب ايه الادويه اللي ممكن استخدمها في البيت من نفسي؟ اي ادويه فيها اعشاب. عندك في ادويه مثلا فيها اعشاب خلاصه اللبلاب زي افروسين، فريسبان ممتاز. الدواء في دواء اسمه جوافه، خلاصه اوراق الجوافه برضه ممتاز، مفيش مشاكل. كل الادويه اللي هي الاعشاب دي حتى لو ما فادتش الطفل فهي مش هتضره. لكن الادويه موسعات الشعب وطوارد البلغم ومذيب البلغم والكلام ده لها حالات معينه جدا وقد يكون لها اعراض جانبيه كتير، عشان كده مش هنستخدمها من نفسنا. لو اضطرينا ليها يبقى لازم نستشير الطبيب المعالج. نيجي بعد كده لعلاج الاسباب. احنا قلنا الاسباب هناخد سبب. اول حاجه لو الطفل عنده رشح، اول حاجه تنظيف الانف كويس جدا، نظف مناخير الطفل حلو بالميه وملح، وقلت لكم على الطريقه قبل كده هتلاقوها تحت في حلقه بتاعه نزله البرد. بس على العموم بتخلي الطفل يوطي كده وننضف الناحيه دي وبعد كده ننضف الناحيه الثانيه بميه وملح او بخاخ ماء البحر، اي النوع اللي عندك، بوليمير، فيوزيمير، ساينومارين، اي نوع مش هتفرق. المهم ننضف باستمرار كل 8 ساعات. ولو الموضوع طول اكتر من 15 يوم يبقى معناه ان هو حساسيه انف، محتاج نروح للدكتور لان هيكتب لنا بخاخ كورتيزون للانف ومفيش منه خوف ان شاء الله، وادويه للحساسيه. طب ده اول سبب. تاني سبب طبعا حساسيه الصدر. حساسيه الصدر مش هقول لك علاجها ايه، لازم نروح للدكتور نتاكد من التشخيص وبعد كده هو هيوصف لنا العلاجات. وحساسيه الصدر لها شق كبير في العلاجات، علاجات مؤقته يعني فوري، حاجه توسع الانف زي الجلسات، البخار، وحاجه على المدى الطويل لازم نستمر عليها وما نوقفش خالص زي ادويه الكورتيزون. طيب بعد كده نيجي ايه السبب اللي هو ارتجاع المريء. ارتجاع المريء برضو مش هقدر اقول لك على علاج دلوقتي. ارتجاع المريء لازم اروح للدكتور يتاكد من، ممكن يقيس حموضه المعده باجهزه معينه ويتاكد ان مفيش ارتجاع، ولو في ارتجاع بتاخد له ادويه معينه فيها. طيب بعد كده عندنا ايه الكحه الاعتياديه، قلنا ملهاش حاجه هنديها لها خلاص. لا عنده كحه اعتياديه خلاص ده شويه كده وتروح، بس اللي هي بتبقى بالنهار بس. طيب الاسباب الاخرى زي الالتهاب الرئوي والكلام ده لا قدر الله، احنا قلنا في الاول قبل ما نقول علاج ان دي الحاجات اللي هنروح بها المستشفى على طول مش هننتظر. وبرضه لو عندنا جيوب انفيه او كده بنروح للدكتور بيكتب لنا المضاد الحيوي المناسب ايا كان السبب. يبقى احنا اتكلمنا عن العلاج في جزئين، الجزء الاول اللي هو النصايح عامه تنفع مع اي طفل، والجزء الثاني اللي هو الاسباب وهنعالجها ازاي سبب. ولو عندنا برضه في الاسباب جسم غريب او شاكين بقى خلاص الكحه بتطول معانا 4-5 شهور ومفيش تحسن باي علاجات اخرى، ممكن يكون جسم غريب في القصبه الهوائيه او في الشعيبات، وده بيحتاج منظار ونشيله بالمنظار. نيجي بعد كده الجزء المهم اللي قلت لكم عليه، ازاي نقي نفسنا عامه من مسببات الكحه. اول حاجه الابتعاد عن الاماكن الزحمه، يعني ما نعودش الطفل دايما يبقى لازقين في بعض وبتاع، حتى في الحضانه عوده دايما يبقى ليه خصوصيته.
او في المدرسه، او لو رايحين فعاليات كبيره او حاجه برضو بلاش الطفل يبقى معانا او الكبار والله يعني. والابتعاد عن اماكن الزحمه مهم جدا للكحه، ومهم عشان ما ننقلش فيروسات والامراض المعديه. تاني حاجه لو الطفل ده بيتعالج من حساسيه صدر او حساسيه انف، يفضل ان احنا ما نعرضوش لاي غبار او اتربه، يغطي ايديه. ولو استخدم الكمامه يا سلام، احنا شفنا لما الناس استخدمت الكمامه في عصر الكورونا ناس كتير جدا من عندهم حساسيه صدر وحساسيه انف اتحسنوا. يعني هم لبسوها طبعا مضطرين عشان الدول جبرت عليهم كده، فلقوا نفسهم ان هم يتحسنوا عليها واستمروا عليها. فاول حاجه، تاني حاجه نغطي الانف والفم. يبقى تغطيه الانف والفم من الغبار والاماكن اللي فيها اتربه من الحاجات المهمه جدا. نيجي للحاجه اللي بعد كده، لو عندنا اجهزه تنقيه هواء في البيت كويسه، في اجهزه كده بتتباع مش غاليه قوي، موجوده كويس، مش موجوده نحاول دايما ان البيت يبقى ايه في تهويه كويسه وما يكونش فيه اتربه او كده. برضو اجهزه تنقيه الهواء لو موجوده هتفيد معانا. الحاجه اللي بعد كده التطعيمات، بنستخدم تطعيم الانفلونزا. تطعيم الانفلونزا برضو من التطعيمات المهمه جدا، من التطعيمات الموسميه لازم ياخدها الكبار والصغار. الحاجه برضو المهمه الحيوانات الاليفه اللي في البيت، لو عندنا حيوانات اليفه في البيت بلاش تبقى قريبه من الاطفال اللي عندهم حساسيه، سواء حساسيه انف او حساسيه صدر. بتزود النزلات جدا وبتزود الربو، بالذات المكان اللي بيناموا فيه. يعني المكان اللي بيناموا فيه ممنوع تماما، سيبهم في مكان مفتوح او نبعدهم خالص لو الطفل هم مسببين له حساسيه. وبرضو الحدائق المفتوحه في بالذات في وقت فصل الربيع اللي بيبقى فيها حبوب لقاح، نبعد الاطفال عنها على قد ما نقدر اللي عندهم حساسيه صدر وانف، لان برضو حبوب اللقاح من الحاجات اللي بتزود الحساسيه. دي كانت شويه نصايح كده للوقايه من الفيروسات، نجنب الكحه ونجنب ان احنا نعمل استثاره للجهاز التنفسي فيزيد معانا الكحه. يا رب يكون المحتوى عجبكم، واكتب لي في الكومنتات تحت نفذتوا الكلام ده ولا لا، واي اسئله ان شاء الله هحاول ارد عليكم على قد ما اقدر. ويا ريت نشترك في القناه ونعمل لايك ونفعل زر الجرس عشان يصلكم كل جديد، ونشارك المحتوى مع احبائنا عشان تعم الفائده للجميع. وربنا يعافي ابنائنا جميعا. انا معكم محمد البداوي، ودي قناه طبيب اطفالك.